واضح معكم، هنا زر، هنا مدخل الشاحن، speaker، motherboard، سماعة. احنا اللي بنغير مدخل شاحن. حلو، هذا هو، فكيناه، تخلصنا منه. برجع معكم مراحل تركيب مدخل الشاحن. كذا ركبنا مدخل الشاحن زي ما هو قدامكم. okay، الحين بنركب ال motherboard. تم تركيب ال motherboard حاليا، واضح معكم. طبعا ماني شابك البطارية. الحين بنركب السماعة اللي تحت والهزاز. تم تركيب، طبعا ما راح اقفل المسامير الا بعد ما اجرب. تم تركيب ال speaker، الهزاز، المقوي حق الشبكة والواي فاي، والحين جاء دور تركيب الشاشة. جاري تشغيل الجهاز وبنجرب الميكروفون مع بعض. كان الميكروفون ما يشتغل، طبعا هو الجهاز مجدد.